بذور الشبت أو الشبنت أو عين الجرادة تختلف عن الشمر حبة الحلوة. من أفضل الأعشاب بطرد الغازات من البطن، وتعتبر مهدئة ومسكنة للجهاز الهضمي. ومن أقوى الوصفات في السعال الكحة الجافة، ومطهرة للفم والحلق، ونسبة عالية من الكالسيوم التي تقي بإذن الله من هشاشة العظام وشفاء العظام المصابة. ترخي العضلات وتساعد على إنزال الحيض المحتبس. تحتوي على بروتين وكربوهيدرات وألياف وكالسيوم وحديد ومغنيسيوم وفوسفور وبوتاسيوم وصوديوم وزنك وسيلينيوم ومنغنيز وفولات وفيتامين جي. لا تصلح للحامل والمرضع ومرضى حساسية الجزر، ويحذر مرضى السكري لأنها تخفضه، ولا أمراض الغدة الدرقية. يؤخذ ملعقة كبيرة من بذور الشبت على كوب ماء وتغلى دقيقتين، وتشرب قبل النوم لمدة 2 إلى 3 فقط. تنتهي الكحة بنسبة 90%. وإذا وضعت ملعقة بذور الشبت مع ثوم وبصل وطماطم وأكلت كسلطة، تسبب تعرق وتطرد السموم المحبوسة داخل الجسم مرة واحدة كل 15 يوم. وللغازات يشرب مرتين في الأسبوع. أتمنى لكم الفائدة.